السلام عليكم ورحمة الله. إذا نشوفوا l'exercice de préparation du deuxième baccalauréat. إذا نخلي لكم l'exercice في الديسكريبسيون ديال في يوتيوب تشوفوا لتحت. وكذلك إن شاء الله من نوصلوا المنحنى ديال الدالة غنوريكم واحد لابليكاسيون تنخدموا بها تلقاو بها لي غراف، ونخليكم إن شاء الله لي غراف من نوصلوا ليه نخليكم حتى التصويره ديالو لتحت. إذا عندي partie 1 soit j'ai la fonction définie sur 0 plus l'infini, définie sur 0 plus l'infini. Et donc défini par g de x égale x carré moins 1 plus ln x. إذا الأجوبة غنجاوب بالفرنسية، والمرة الثانية إن شاء الله ندير دالة واحدة أخرى نجاوب بالعربية. إذا نديرو مرة فرنسية مرة عربية. أنا جو بريفير نديرو فرنسية الأحسن من العربية. السؤال الأول calculer g' de x pour tout x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini et en déduire les variations de g sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc n'est-ce pas g' de x, donc قبل ما نبدا ندير g' إذا نعرف بأن ستكون بأن الدالة قابلة للاشتقاق ولا dérivable. إذا كتب أنايا هنا on a donc g est dérivable يعني قابل للاشتقاق sur l'intervalle 0 plus l'infini. إذا علاش dérivable car elle est la somme. إذا علاش أن مجموع ديال الدالتين قابلة للاشتقاق على المجال 0 plus l'infini. عندي x كاري قابل للاشتقاق على 0 plus l'infini، وعندي ln de x حتى هو قابل للاشتقاق 0 plus l'infini ولا 0 n'appartient pas، ما داخلش. Donc la somme de deux fonctions dérivables يعني مجموع ديال الدالتين قابلة للاشتقاق على المجال 0 plus l'infini dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. إذا خصني نكتب هاد الكتابة هادي بعض المرات التلاميذ تيقول لك انا خدمت مزيان، فاش يجي التنقيط تلقى راسو بان ما جاوش مزيان، راه على ود هادشي هذا. اذا من تكون واحد الداله قابله للاشتقاق نحاول نكتب هاد الجمله هادي باش ناخذ النقط ديالي كاملين. دونك نكتب اون دونك ماشي مشكل. دونك جي بريم دو اكس، اذا عندي اكس كاري موان 1 بلس ln de x لو تو بريم. دونك نضرب تنزرب باش نخدم بشويه عليا باش ما يوقعوش اخطاء. دونك جي بريم دو اكس، دونك عندي هنا اكس كاري بريم هي 2 اكس بلس انا عارف بان ln de x المشتقه ديالو هي 1 sur x، نخليها بحال هكذا. دونك هذه هي المشتقه. بالنسبه لا دوزيام كاستيون calculer g de 1 et en déduire le signe باقي ما كملناش بدا السؤال et en déduire les variations de g sur 0 plus l'infini. دونك لقيت انا هاد المشتقه هادي. et d'abord g de x شنو هي لي فارياسيون؟ واش تكون تزايديه ولا تناقصيه، يعني كرواسونت ou bien décroissante. دونك اش نكتب انا هنايا دوزيام كاستيون حيت باقي ما ممشيوش دوزيام كاستيون باقي ما كملناش الاولى. Donc on a pour tout x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc on a dit 2x. Donc on a هنا كتبت لك on a ندير هنا جي on sait que حسن نعاودها on sait que pour tout x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, on a donc on a 2x. x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc غادي تكون كبر من الصفر. Donc 2x strictement supérieur à 0. et وحتى هاد واحد على x راه حتى هي اكبر قطعا من الصفر. دونك هنا كي غتكون دو دونك جي بريم دو اكس غادي تكون تزايديه قطعا، يعني غتكون اكبر
قطعا من الصفر. إذا دائما في هذا المجال هذا ما ننساوش بأن x appartient R étoile plus، يعني هو هاد 0 plus l'infini. دونك إذا شنو الاستنتاج؟ لقيت بأن المشتقة أكبر من الصفر. يعني كي غتكون هاد الدالة الجي على مجال صفر بلس لانفيني، إذا غادي تكون تزايدية قطعا، أن جوج إكس أكبر قطعا من الصفر و أن سيغ إكس أكبر قطعا من الصفر، ستريكتومون بوزيتيف. دونك جي إذا قلنا غتكون إي strictement croissante sur 0 plus l'infini. واضح؟ غتكون تزايدية قطعا. هنا هاد لابارتي الاولى فهادشي الا تحت الموحد بحال هكذا، هاد لابارتي الاولى راه مهمه بزاف، كاين بعض الاسئله تبدا يتعاودوا. علاش؟ لان اللي جاوبتي على هاد لابارتي صحيحه راه الداله الثانيه غيعطيك المشتقه. فاش تلقى المشتقه تلقى دائما الاغلبيه غتلقى المشتقه هي هاد جي دو اكس على شي حاجه. اذا فيما تعطيكم هاد لابارتي بحال هكذا، واحد لابارتي درسها مزيان، ما تسربيش فيها، خدمها بشويه عليك، لان الا صوبتي هذه صحيحه لابارتي الثانيه غتكون سهله. هانتوما تلاحظوا ملي غنكملوا التمرين ان شاء الله. دونك لا دوزيام كاستيون، calculer g de 1 et en déduire le signe de g sur 0 plus l'infini. دونك هذا السؤال تيكون مهم بزاف. حنا غنشوفوا الطريقه ديالو. هذا تا هو تيتحط بزاف المرات على حسب المحاضرات اللي نورماليزي تنشوف تيتحط بزاف المرات. دونك pour g de 1، دونك on a g de 1 راه سهله. دونك هي 1 carré moins 1 plus ln de 1. Donc g de 1, donc 1 moins 1 هذه c'est 0، ln de 1 هي 0، donc g de 1 هي 0. إذا هاد الدالة غادي تنعدم ليا في واحد. داكوغ، دونك غنقسم لانترفال اللي تتنعدم في واحد. إذا غيكون عندي هنا الصفر، باش نشرحها قبل ما ندير الجدول، واحد الجدول باش تشوفوه. غيكون عندي الصفر وغتكون هنا واحد اللي غتنعدم الدالة جي، وغتكون هنا بلوس لانفيني لأن هذا هو دي دو جي اللي عاطيناهم هنايا. دابا خصني نقسم، خصني ندرس الدالة. إذا غندرسها من صفر لواحد، ومن واحد زائد ما لا نهاية. الأولى دونك غندير هنا سوا، دونك سوا إكس appartient à l'intervalle 0-1. D'accord? De 0-1. On a. دونك هنايا على اليمين من الزيرو ما تينتميش، وعندي هنا واحد، وعندي هنا بلوس لانفيني. إذا هنايا غتكون الإشارة موجبة وهنا غتكون سالبة. هذا غنبينها هنايا، هنا غتكون هنا موجبة وهنا سالبة. إذا من الزيرو لواحد غتكون عندي إكس أصغر قطعا من واحد. واضح؟ دونك هنا جي دو إكس غتكون أصغر من جي ديال واحد. داكوغ؟ إذا جي دو إكس أصغر من جي ديال واحد. دونك هنا غتكون عندي جي ديال إكس أصغر من صفر. إذا هذا في المجال 0-1. غتشوف هنا إذا هذا مهما يكون، إذا غيكون هنا مهما يكون إكس quel que soit x appartient à l'intervalle 0-1. إذا على الأولى ساليت منها. بالنسبة للثانية donc soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. donc هنا x غتكون في هذه الحالة أكبر أو يساوي أكبر أو يساوي واحد، لأن حنا خدامين في واحد. دونك هنا جي دو إكس، دونك جي دو إكس تكون أكبر من جي ديال واحد. إذا جي دو إكس أكبر من صفر، جي ديال واحد هي صفر. دونك هنا مهما أو كلكو سوا إكس أبارتيان أ 0-1 أو بيان 1 بلس لانفيني. داكوغ، دابا بقى لنا الجدول باش نلخص هادشي كامل. إذا
اش غادي يكون عندي هنايا؟ إذا هنا إكس، هنا صفر ما تينتميش، هنا واحد، وهنا بليس لانفيني. داكوغ. لا تكون عندي جو دو إكس نصاوب الطابلو. إلا هنا غتنعدم هنا موجب وهنا سالب. إذا هذه هي الفقرة الأولى، ونتلاقاو إن شاء الله في الفقرة الثانية، واللي غاد الفقرة الثانية تعتمد بالأساس على الفقرة الأولى. إذا عقلوا هادشي درنا الفقرة الأولى، لا نخدمو به الفقرة الثانية. إذا إلى الفيديو الثاني إن شاء الله.